السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. تعالوا نحضر مع بعض النهاردة البسلة باللحمة بطريقة سهلة وبسيطة وسريعة وان شاء الله هتعجبك. يلا بينا نشوف هنعملها ازاي. معايا هنا حلة على النار نزلت فيها بحبة زيت، هنزل عليهم بقى بمعلقة سمنة. اول بقى ما السمنة ساحت معايا كده هنزل ببصلة كبيرة متقطعة مكعبات صغيرة. هفضل بقى اقلب فيها كده لحد ما تدبل معايا. بصوا بالشكل ده. بعد كده هنزل باللحمة بتاعتي مقطعاها كبيرة صغيرة براحتك. هشوح بقى اللحمة كده بتاعتي في قلب البصل. اول ما تاخد لون من تحت هقلبها على الجنب التاني، اديتها رشة فلفل اسود. هفضل بقى اقلب فيها اول ما احس ان هي اخدت لون من الجنبين. مجهزة بقى عصير طماطم جنبي هنزل بيه. ده شفشق من عصير الطماطم، على حسب بقى الكمية اللي انت هتعمليها براحتك. معايا كمان طماطمية كبيرة متقطعة مكعبات صغيرة، بتديها قوام وطعم تحفة. هسيبها بقى لحد ما ايه تغلي معايا، تبتدي تغلي معايا. هنا الطماطم بدأت ان هي تغلي معايا، هنزل عليها بقى بمية مغلية عشان ما ننزلش درجة الحرارة بتاعتها. هغطيها كده بقى بالمية المغلية بتاعتي. هغطي بقى الحلة واسيب اللحمة بتاعتي تستوي سوا كامل، وبعد كده ارجع لكم. بصوا هنا اللحمة بتاعتي كانت استوت. بصوا اللحمة استوت خلاص. معايا بقى بسلة وجزر فريش انا اللي عاملاها. لو انت بتستخدمي الاكياس الجاهزة براحتك، بس دي بسلة فريش. هنزل بقى بالبسلة بتاعتي. البسلة متنضفة ومغسولة ومتصفية كويس، نزلت بقى بيها كده في قلب الطماطم واللحمة. بصوا اول بقى ما ابتدت تغلي معايا هنزل بمعلقة صغيرة من السكر ومعلقة صغيرة من الملح. الملح على حسب الرغبة، يعني شوفي انت عايزة تملحيها ازاي براحتك. نزلت كمان برشة فلفل اسود، وهنزل برشة بهارات وكمون وكزبرة. كزبرة بتخلي ريحتها تحفة. هقلبهم بقى كده في بعض. هغطيها بقى واسيبها لحد ما تستوي، وبعد كده ارجع لكم. بصوا هنا كانت استوت خلاص معايا. هطفي بقى عليها ويلا بينا نغرفها مع بعض. بصوا شكل اللحمة والبسلة عاملة ازاي. اللحمة دايبة خالص معايا، والبسلة مستوية. الطماطمية اللي احنا حطيناها متقطعة دي بتعمل قوام حلو قوي للبسلة. بصوا شكلها عامل ازاي، يعني شكلها بصراحة بيتكلم. احكموا انتوا بقى في الكومنتات وقولوا لي ايه رأيكم فيها. قدميها بقى جنب رز، عايزة تاكليها بالعيش براحتك على حسب بقى ما انتي بتاكليها. بجد كانت حلوة قوي، جربيها واكتبي لي طلعت معاكي عاملة ازاي. وكده خلص الفيديو معانا. ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.